التوحد هو خلل نمائي يؤثر في وظائف اليوم، بداية من طريقة التفكير والسلوك إلى التواصل مع الآخرين. الناس اللي بتعاني من التوحد بيجدون صعوبة في التفاعل والتواصل، كمان بيكون عندهم أنماط سلوكية واهتمامات وأنشطة محدودة ومتكررة. التوحد مش مرض لكنه نمط حياة، يعني الناس اللي عندهم توحد بيتصرفوا بطريقة تختلف عن المتوقع لأمثالهم في المجتمع. أغلب اللي عندهم توحد قدراتهم العقلية متوسطة، لكن في بعض الأحيان يمتلك بعض منهم قدرات عقلية فذة أو فوق المتوقعة، وفي بعض الأحيان يكون عندهم إعاقة ذهنية شديدة. في ناس من المصابين بالتوحد لا يحدث عندهم تطور للغة المنطوقة أو بيكون عندهم لغة محدودة، لكن في مجموعة أخرى بيكون عندها مهارات لغوية زي أقرانهم وأكتر منها. الأشخاص اللي عندهم توحد بيواجهوا مشكلة في فهم أفكار وسلوكيات الناس اللي حواليهم، أو قصدهم أو المتوقع منهم من الناس. في بعض الأحيان يكون من الصعب عليهم التواصل مع الناس لأنهم لا يفهمون تعابير الوجه أو النكات أو نبرة الصوت، وهذه الأشياء تسبب لديهم صراعات داخلية أو خارجية أو سوء فهم تجعلهم يبعدوا عن المواقف الاجتماعية. الروتين والتكرار مهمين جدا في حياة الناس المصابين بالتوحد، لأنهم غالبا بيفضلوا يعملوا نفس الشيء طول الوقت، ويكون من الصعب عليهم جدا التغيير أو عمل الشيء بصورة مختلفة، بل أحيانا التغيرات الصغيرة بتكون أصعب عندهم من التغيرات الكبيرة. من المعتاد أيضا أن يكون عندهم اهتمامات خاصة مميزة جدا ومختلفة يقضوا فيها كثير من الوقت، وتكون عندهم أهم من أي أنشطة أخرى في خلال اليوم. بعض الأشخاص اللي عندهم توحد بيظهروا سلوكيات متكررة أو نمطية، على سبيل المثال التحرك بطريقة معينة، التلويح بالإيدين، تكرار بعض الكلمات، ترتيب الأشياء في صفوف، تدوير الأشياء. كتير منهم بيكون عندهم حساسية شديدة في حاسة الإحساس أو ضعف في هذه الحاسة. على سبيل المثال كثير منهم بيكون حساس جدا للصوت أو الضوء أو الرائحة أو حتى ملمس الملابس أو الأشياء المحيطة. من الممكن أن يؤثر هذا على توازنهم ومهاراتهم الحركية. نسبة كبيرة من المصابين بالتوحد يعانوا في نفس الوقت من مشاكل نفسية أو عصبية أخرى، مثل الإعاقة الذهنية، اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه، التشنجات اللا إرادية، الصرع، صعوبات النوم أو القلق. غالبا لما بنفكر إن الطفل عنده توحد بيكون ملاحظ عليه بعض الصعوبات، زي صعوبة في تعلم الكلام، صعوبة في التواصل البصري، عدم الاستجابة لنداءات الوالدين، اللعب بطريقة مختلفة عن نفس الأطفال اللي في نفس سنه، التعلق بسلوكيات معينة. بشكل عام يتم اكتشاف الناس اللي عندهم نسبة عالية من التوحد في سن مبكرة جدا، غالبا في سن السنتين أو الثلاثة. عند بعض الأطفال يمكن أن تبدأ ملاحظة التوحد عندما يصل الطفل إلى مرحلة ما قبل المدرسة، أو حتى في مرحلة المدرسة، حينما تتزايد المتطلبات الاجتماعية والأداء الوظيفي والعمل في مجموعات. الشخص اللي عنده توحد قد يكون موهوب، بس في نفس الوقت يواجه صعوبات في المهارات اليومية العادية زي النظافة أو روتين الحياة اليومية أو الذهاب للمدرسة. تأثير التوحد على الأشخاص بيختلف من شخص إلى آخر. في بعض الأشخاص بيعملوا بشكل جيد جدا وبيكون عندهم فرصة كبيرة للمشاركة في المجتمع بدون صعوبة. بعض الأشخاص يحتاجون بشدة للدعم طول حياتهم. ده بيكون حسب درجة التوحد، حسب إمكانية التكيف، وحسب التدريب اللي بيتلقاه الشخص المصاب بالتوحد. حوالي 1 إلى 2% من السكان في السويد بيعانون من مرض التوحد. يتم تشخيص الأولاد بالتوحد بشكل أكثر من البنات، وليس معروف إذا كان هذا الفارق بين الجنسين يعكس فقط فارق في انتشار مرض التوحد في المجتمع، أو إذا كان تشخيص الفتيات يكون في بعض الأحيان نادرا لأن أعراضهم لا يمكن تحديدها بصورة سهلة مثل أعراض الأولاد.
التوحد بيحصل نتيجة لمجموعة من التشوهات البيولوجية في الدماغ، سواء كانت معروفة أو غير معروفة. التشوهات دي غير مرئية، لكنها تؤثر على قدرة الدماغ على استيعاب ومعالجة وتفسير المعلومات، يعني هي خلل في الوظائف المعرفية. في أسباب كتير تؤدي إلى إصابة الشخص بالتوحد. في كثير من الأحيان بيكون التوحد ده وراثي، يعني أن الشخص يرث الميول الجينية للتوحد. لذلك فمن الشائع أن يواجه أفراد العائلة أو الأقارب صعوبات مماثلة. بالإضافة إلى الوراثة، هناك أسباب أخرى مثل الإصابات أو الأمراض التي تحدث للأم في فترة الحمل، أو مشاكل فترة الولادة، أو المشاكل اللي بتحدث في فترة ما بعد الولادة مباشرة. التوحد ليس مرض بالمتعارف عليه للأمراض، إنما هو حالة أو وضعية تستمر مدى الحياة. قد يحدث أحيانا أن الشخص مع مرور الوقت لا يستوفي معايير التشخيص مع تقدمه في السن، ولكن ذلك لا يعني بالضرورة أن التشخيص كان غير صحيح، لكن قد يكون بسبب تحسن الحالة ناتجا عن التدخلات والمساعدات الخارجية التي كانت فعالة لدرجة أن الشخص تخلص من احتياجه للمساعدة.